channel. Faridi channel. This Islamic channel. الذي يطلبه من نفسك القوم بلدوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون تعالى إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما يأوا رحمنا فمن ينذر الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا ورب العالمين لم يلد ولم يولد ولم يكن
हाय हाय हाय, मैं आना जी कमाल हो गया। Type 3